Je suis un mannequin et je suis étudiant. السلام عليكم. السلام. واش راك حبيبي؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. عندك outfit قوه، الله يبارك، ما شاء الله. خوت، partager معنا ال outfit تاعك حبيبي الغالي. Bien sûr. روح نبداو من الفوق حبيبي. Alors عندنا la casquette، c'est un cadeau تاع واحد صاحبي راهو في l'Espagne دوكا، تحيه عليه. dédicace ليه. الله يسلمك. عندنا bon le pull شريتو 100,000 ما تحت الحانوت في بوزريعه. هاد ال pantalon thrifted شريتو بوماطي 150,000. هذا ما كان. عندي la basket شريتها 750,000 من الحاسب. الله يبارك، انا يا لبسوا beaucoup. لبسوا الماركه برخص التراب كما يقولوا. هاي. لا غير الله يبارك، ما شاء الله عليك. و les accessoires خو؟ Plaisir. Les accessoires، bon عندي هدايا شريتو 200,000، عندي هادوما les bagues شريتهم 50,000، c'est des Snake. Bon عندي هادي شريتها 10,000 من لهنايا et c'est tout. ورانا voilà، شابين. رانا. عندك page تيك توك حبيبي الغالي؟ عندي، oui، اليوت ام.